ربي عطاني الحياة باش نضحك وباش نزهى وباش نلعب ياك. كيما واحد الرسول صلى الله عليه وسلم، واحدين دخلوا في البيت تاعو كما قال له دقر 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 دقر، جاب ابي مطالب قال له يا محمد خرج علي هذا، واش عملوا؟ خرج محمد صلى الله عليه وسلم. خزر محمد صلى الله عليه وسلم، خزر فيه، قال له ليش نخرج الناس؟ ليش نعملهم نطلعهم برا؟ قالوا لهم عاملين دفن، عاملين عرس وراهم في بيت ربهم، في بيت ربي يعني ممنوع. محمد قالوا هم يقالوا زهين في بيت ربهم؟ قالوا ايوه. قالوا هم فرحانين في بيت ربهم، خلي الناس تغني وتفرح. فول.